بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم. والنهاردة إن شاء الله هنعمل أحلى طاجن بطاطس في الفرن. معاي طاجن من الفخار، وحطيت فيه ملعقة من السمن البلدي، وحطيت عليها حلقات البصل. وطاجن البطاطس يا جماعة أحلى بكتير من أيا كانت الصينية اللي أنا هعمل فيها البطاطس، هيطلع في الطاجن الفخار أجمل بكتير خالص. فأنا بحط حلقات البصل، وبعد كده هضيف عليهم حلقات البطاطس. والبطاطس أنا مش مقطعاها طرنشات رقيقة، لا بقطعها طرنشات سميكة شوية عشان خاطر تتحمل السوا بتاع اللحمة، عشان الاتنين يستووا مع بعض، البطاطس ما تتهريش في الفرن واللحمة تبقى لسه ما استوتش. عندي اللحمة أنا هنا عاملاها بردي رقيقة جدا وخفيفة عشان خاطر تستوي سريعا. ضفت عليها البصل وبعد كده البطاطس وبعد كده اللحمة، وبعد اللحمة عندي قطعة من الدهن اللي هي اللي زي الفصوص دي جميلة، الدهن اللي مش ضار يعني، وبقطعها حتت صغيرة وبوزعها على الطاجن. بعد كده هبتدي احط عليها الطماطم الطرنشات. انا مش هعمل طماطم عصير دلوقتي خالص، كل الطماطم وكل البصل وكل البطاطس كله طرنشات، وبضيف كل الحاجات دي على بعض، وبحط طبقة بصل تاني عشان البصل بيدي نكهة للبطاطس جميلة وريحة حلوة. بعد كده اوزع بقية الطماطم زي ما انتوا شايفين كده، وعندي ملح وفلفل وشطة وفلفل اسود وبهارات وحبة كزبرة ناشفة، كل ده او السبع بهارات، وكل ده بضيفه على البطاطس والطماطم اللي انا حطيتها. شوية فلفل اخضر من فوق، وبعد كده كوباية مية سخنة او دافية بضيفها عليهم. طبعا انا عندي الطماطم هتنزل المية بتاعتها واللحمة هتنزل المية، وزائد كوباية المية دي، مش هنكتر مية فيها. وبزود كمية الفلفل الاسود من فوق، بظبط الحياج بتاع البطاطس، وبعد كده بورقة زبدة واغطي الطاجن كويس خالص. وبعد ورقة الزبدة بحط لها ورقة فويل، ولازم ورقة الزبدة في الاول عشان خاطر الفويل مع الاكل مش كويس يعني مش صحي. هغطيهم كويس خالص واحطهم في الفرن، اسيبهم من ساعة ونص لساعتين بالظبط، من ساعة ونص لساعتين في الفرن. سيبهم يستوي براحتهم، هيطلع طبعا طعم الطاجن تحفة وريحته رايحة لاخر الدنيا. شايفين الجمال، شايفين الحلاوة ما شاء الله. طبعا شايفين التكتكة اللي بتحصل في الطاجن وهو بعيد عن النار اصلا، في منتهى الجمال. بالهنا والشفا.